لا لا، قولي تشحال في عمرك. النساء اولا. لا لا، معليش يا سيدي، روح، راني سامحت لك. انا 25، 25. الله يبارك. شحال؟ انا اه. كبير عليك. أوه، زدنا 5 سنين. شحال في عمرك؟ عندي 23. وانا 25، كيفاش كبير عليك هاد العامين؟ حبيت نقصر معاك برك، قلت لك كبير عليك. لا، نكذب عليك، انا في عمري 20، بصح عمرك بلي انا عندي بابا. انا ما راني نكذب عليك، في عمري 26. دقيقة. انا عندي يما كبيرة على بابا، والله عمرك نروح ندير نسقسيك. يما كبيرة على بابا، راني جاب يما كبيرة على بابا. والله غنوض على جاك normal، عمرنا قديم نديرو والو. يما سقسيك ما يما كيف ال live ها؟ باكش ما تغلطي ولا انت كبيرة ولا بابا؟ انت ما تعرفش غير. شكون؟ باباك، خليني. لا، دقيقة دقيقة بركة، غلطت، صبري دقيقة ندير mute تمتم. واش نزعف؟ يما شكون كبيرة؟ لا، باينه. انت انا يما كبيرة على بابا parce que بابا زاد قبل يما، شغل يما زاد قبل بابا، شغل بابا خرج من لا، فهمتي؟ ما الحكاية دائما انا مانيك شغل تزوجت شغل فاهم، وسبحان الله ثمانية دراري احنا. الله يبارك. بارك فيكم. انت كبير. لا، كاين اربعة اخرين، كاين واحد منا، واحد راح حراقه، واحد في الحبس، واحد قاعد منا مدحدح، واحد راقد، واحد كبير على احنا بزاف سبحان الله، يعني عائلة كبيرة. روزا ولا غادي لك abonné، يعني الله يبارك، انا اول مرة نشوف واحدة شابه هكذا في الجزائر، ما كان والله غير ما شاء الله، اقسم بالله. شوفي انا طيح فيها، كاين بزاف اللي شابين. لا لا، انت هي الشابة كاع، شبيك؟ لا، تفتحي كل يوم live. هذا من الجو اللي يبعثك فرحان. جيب لي كاس، راه جيب لي كاس، راه jamais شفت، ما بقاش الناس يشربوا قرعه شغل respect شغل فم. normal تشرب، معليش. ما نشربش من قرعه. ضاري نشوف live تاعك تشرب من القرعة. آه. خلاش كيف؟ تعرفيني؟ تعرفيني؟ نعرفك. جبت لي كاس، واش ندير به الكاس؟ اغلق الباب. تلعبي جولات ومنا؟ ايه. شباب. راك تهبل، ديتها لهم كاع، نحيهم. اي اكيد اكيد، درتي لي جبل الخواطر لا كي نحيهم. بس نحي. نحيهم خير، هكذاك شباب. ما نقدرش نبعث لك tellement ان شاء الله راني عماك الله، ça fait plaisir. عندك انستغرام؟ oui. ما انا عندي انستغرام، سبحان الله. شوف شوفي، سبحان، عندك واتساب؟ واتساب لا. انا والله ما عندي، انا عندي واتساب، ما عنديش واتساب. شوف سبحان الله، انت ما عندكش واتساب، انا ما عنديش واتساب. انت عندك انستغرام، انا عندي انستغرام. عندي انستغرام. وتحكي مع الناس؟ ايه، ها هو نحكي. تقصيهم يقولوا لك الا نحكي مع الناس ولا. سناب عندك؟ لا لا. انا تاني يا رب. تيك توك عندك؟ ما تجيش بك عندك تيك توك؟ تيك توك عندي زوج. باك لي كيف هذاك الحماوي يتنمل من تحت. طبعا انت وش من جيش وش من، يعني كل واحد عنده القلوبه، كيما انا الجيش تاعي عنده قلب كحل. إيه. انت القلب تاعك شنو؟ ماشي القلب تاعك اللي داخل لحمك، non، القلب تاعك اللي من برا. مانيش داخله في groupe تاع والله ما قلوبه. تنسي ما احنا لا، ما تزوجتش، ما عنديش قلوبه. احنا انا دوكا القلوبه كحوله، كي نقول لهم l'équipe السلام عليكم كاع قلوبه كحوله. علاش؟ parce que الشعب لا، لازم الناس تمشي بقلب كحل، parce que لو كان تمشي بقلب ابيض ولا قلب ازرق ولا منا قلبك ابيض ما جاياش. انا دوك هاني لابس هذا البيض فوق القلب، انا دوك شوية منحي دوك، بصح راني مقادرك اختي، ما كيف فاهمه؟ صح اختي، نروحوا في المفيد، نروحوا للمسقي المفيد. عندك صاحبك؟ واش عندي؟ صاحبك. لا لا، ما عنديش صاحبي. والله غير ما عنديش. لا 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 لا، دقيقة، انا ما عنديش صاحبتي، لا لا ما عنديش. لا لا، خلاص فات، خدمت لهم صاي. لا لا. طلعوها. لا، ماشي مكتوب، ماشي هكذاك والله. لحظة يا جماعة، دقيقة نديرو، ديري لي mute دقيقة نهضر هضرة. اي صح.